سالو زملاء، بفيديو اليوم بدنا نتعلم سوا كيف نعمل elevator أو ascenseur تنستعمله بتحضير دروسنا، وهيك بنكون غيرنا شوي بروتين البريباراسيون. يلا تنشوف كيف على الباوربوينت. insert shape rectangle على كل ديابو no outline shape rectangle shape fill باخد أي لون shape outline no outline control D بحطها على الميل التاني بتأكد إنها على القد. حأرجع أعمل كنترول دي تاني بس هيدي أنا ماني بحاجة إلها هلا. أوكي بعمل سيلكت للريكتانجل الأزرق والأصفر وبروح على فورما merge shapes subtract insert shape مرة تانية rectangle وبعمل هون rectangle كمان بعطيها اللون اللي بدي اياه shape outline no outline control D لهيدي الشيب بنقلها لهون وبرجع control D لهي بعطيها غير لون supposons هيدا vert اوكي وبعمل لها rotate left 90% بيجي بحطها هون وبظبطها على القد. اوكي هلا بدي اعمل insert بعمل triangle rectangle هيدي shape fill كمان بختار اي لون بدي اياه shape outline no outline وبجيبها اول شي بدي اعمل هيدي bring to front برجع بجيب triangle rectangle هلا بجيب هيدي بحطها هون بظبطها على القد. حاعمل زوم تقدر ظبطها على القد. ولا بعملها select اول شي بعملها rotate vertical وبرجع rotate horizontal بعمل كنترول دي بشيل هيدي على جنب بعدين بدي عوزها وبعمل select لهيدا rectangle أول rectangle مع هيدا التريانجل الأصفر merge shapes subtract. هلا المفروض ناخدهم على القد ما يبين شي. برجع كنترول دي بخدها لهيدي وبحطها هون بعملها rotate vertical و rotate horizontal بعمل select للأخضر وبرجع للصفرة subtract كمان حأعمل control D لهي وبخدها وبحطها هون. هلا rotate horizontal بعدين vertical هي المفروض تجي هيك select
للريكتانجل الأخضر مع الصفرة اللي هون subtract. بعمل select للأخضر، بعمل له bring to front. Ctrl G مرة تانية لهي، بخدها فينا ناخد هيدي، اوكي، ناخدها هون بنحطها rotate horizontal select لهيدي مع التريانجل الصفراء merge shape subtract. اعمل select لهيدي الريكتانجل shape fill، بخدها جري لهي جري، ولهيدي كمان بعطيها الجري. بعمل select لأول ريكتانجل right click forma shape fill gradient fill، بدي تقريبا شي 5 stops. بعد بزيد اوكي. اول stops هعطيها الجري اللي هون، واخر stops هعطيها الجري. التاني بعطيها جري كلير شوي، التالتة بعطيها ابيض، الرابعة كمان بعطيها الجري كلير. اوكي. هلا بعمل select لهيدا، بفوت على هون forma painter، بعمل select لهيدي لتاخد نفس ال degradation تاعو. هعمل select للريكتانجل التاني، انا مسميتهم 1 2 3، فاذا بعمل select للريكتانجل 2، بفوت على shadow offset left، وبغير شوي بالانجل، بحطه بصغره شوي ل 100%. بعمل select للريكتانجل اول واحد، shadow كمان بدي اياها offset right. select للريكتانجل التالتة، بدي اياها offset bottom. هيدي كمان هون بدي غير، بدي حتى تقريبا شي 40% الانجل. هلا حصغر تجيب الباب. اوكي، هيدا الباب بدي اعطيه نفس اللون الكونتور. بعمل select على واحد منهم forma painter، وبعطيها نفس اللون. هعمل select على الباب forma shape، بس بدي غير الديريكسيون، بعملها linear right. بالgradient fill بس بدي غير اول وحدة، بدي احطها شوي فاتحة، والتاني كمان بدي احطها فاتحة. Ctrl G، وهيدا الباب التاني صار جاهز. بعمل select لإله، وبروح على forma، بعمله send to back. هلا بدي اعطيها animation. بعمل select لأول باب animation add animation، بفوت على شي اسمه lines، هيجيني هيدا الشكل. بلقط النقطة الحمراء وبطلع فيها بهي الطريقة هيك على القد. بس شو بدي اعمل؟ بدي اترك شوي من الباب جوا، يعني شوي من الباب جوا حتى لي وقت اللي يفتح يبقى شوي طرفه مبين. بين فوت تايمينج على الافكت، بحطها تقريبا 1.66 سكوند. اوكي فوالا. بقى بدي اعمل شغلة، بدي اعمل له فورما send to back. فوالا. هلا التاني كمان animation
add animation line نفس الشي حقلقط النقطة الحمراء وظبطها بطريقة واترك شوي مبين. اوكي فوالا. كمان timing effect 1,, على 1,65 سكوند. اوكي بس بدي اياها هيدي مش on click، بدي اياها with previous. هعمل لنشوف اذا مزبوط. تمام.